ابو النار جاي يشلخكم واحد واحد. لك اللي بده يشلخنا امه لسه ما ولدته. جاك الضبع يا كلب، شو بدك ولاك؟ لك بدي انزل بوشنقي ومو على كيفك ولاك. وين الضبع اليوم؟ بدي اساوي الضبع حصيني. خبوني يا رجال خبوني، شكله هذا عم يحكي جد. اذا كان بدك تنزل على بوشنقي اول شي بدك تواجهني يا صوص، بعدين بتنزل على بوشنقي. طوبز. فوق. اسحاب شبريتك، ما بدي اضربك كار بطير لك راسك. شو هال room هذا؟ ما حله يخلص، صار لهم شي ساعة يلعبوا.